قلنا كملنا ال HTML متاعنا. تو باش نتعداو نفهمو السياسة. عملنا هذا كل لازم نردوه كيما نكا. قبل ما نتعداو لهذا باش نفسر لكم حاجة مهمة ياسر في ال CSS. هي في ال HTML، اما مهمة ياسر باش تنجم تخدم ال CSS لازمك تعملها في ال HTML، اللي هي تقسم الباج متاعك دي div HTML. جوست نحاول نفسرها لكم بالتصويرة هذه. شو معناتها؟ ريتوها ما تركزوش مع لي بورسنتاج، راهي تصويره تو خذيتها اول تصويره جات قدامي خذيتها، اما جوست نفسر لك حاجه. اللي كل سيكسيون من السيت ويب متاعنا لازم يكون محطوط في ديف. علاش يبدا محطوط في ديف؟ وشنو تعمل الديف؟ الديف هي تروغروبي لي زيليمون دي بيليز معينه. مثلا عندي تيتر H1 وعندي باراجراف بي وعندي برشا ايات، مثلا مثال صغير. نحب نتحكم فيهم، نحب نكبر ونصغر فيهم مع بعضهم، ونحب نديبلاسيهم في بلاصة معينة مع بعضهم، ما غير ما نقعد كيف نخدموها في السي اس اس. لازم كل مرة نعيطوا لهم الكل، وكل مرة بالوحدة نبدلوها. الديف هذه الديفيزيون جات باش نرجروبيو هذم الكل مع بعضهم ونحولوهم على اساس سيكسيون بركة، على اساس ديفيزيون واحدة مع بعضهم الكل. في التوتو هذا باش تزيدوا تفهموا وش معناتها الديفيزيون، باش تفهموا لامبورطونس نتاع الديفيزيون وش معناتها، خاصة لي ديف تشايلد ولي ديف بارنت. البارنت والتشايلد. التشايلد هو جينيرالمون تلقى ديف في وسطها ديف، اللي في وسطها ديف هيك تشايلد، والكبيرة هي البارنت. معناتها واضحة العملية نتصور. به نتعديو تو نوريكم كيفاش ردوا الباج متاعنا. ريتا هذه ديف وحدها اللي هي اسمها نفبار. احنا حطينا لهنا كومنتير نفبار. تو باش نردوها ديف. كيفاش نصنعوا ديف؟ عنا زوز حلول. جوست نوريكم كالعادة، نوريكم لي شورت كات الكل. اول حاجة نجمو نعملو ديف، ننزلو انتري ونجيلو هنا. لازم نعطيو كلاس للديف بيان سور باش نجمو نفرقو بين ديف وديف، ونعيطولها في ال HTML بالاسم الكلاس مش باسم الديف. باش نردوها اسمها كلاس اسمها نفبار. لهنا نجيو نكوبيو هذه ونكوليها لهنا. جيت نعمل سيف تتركح جديدة. معناتها الديف هذه في وسطها الويل هذا الكل. هكا نصنعو ديف. سينو الميثود الاخرى اللي هي اسهل برشا، اللي تجي فما حاجتين، فما الكلاس والاي دي. شنو الفرق بيناتهم؟ الكلاس هي ينجموا ياخذوها برشا عباد، ينجموا ياخذوا نفس الكلاس. مثلا عندنا النفبار، نجموا هذه زاده البلاصه هذه نسميوها النفبار. ما فماش ليميت معين متاع نسمي حاجات كيف في الكلاس. ولا نفكتي مثلا الديف هذه نحب نعطيها كلاس نفبار وكلاس تايتل. عندي الحق معناتها كيما نعيط لها نفبار كيما نعيط لها تايتل كيف. اما الاي دي ايدونتيفيون واحد بركه، ما نجم نسميها كان هي. مثلا كان باش نسميها نفبار، راهو كان باش نعيط الاي دي نفبار راهي كان هي. مثلا اني نجي لهنا للهاش هذه ونعطيها اي دي، نفبار، ونعيط لها هذه في السي اس اس نتاعي، راهو ماهيش باش تمشي. خاطر تو سامبلومون هذه عندها الاي دي نفبار، ما عنديش الحق باش نسمي هذه زادا اي دي نتاعها نفبار. جوست من بعد نفسر لكم باش نخدموا بالاي دي. من بعد تو بور لو مومون باش نخدموا بالكلاس. الكلاس ريبريزونتيوها ديما بالبوان، والاي دي ديما بالهاشتاج. مثلا نحب نصنع ديف اسمها نفبار. جوست نكتب بوان نفبار وننزل انتري، تتصنع لي ديف فيها كلاس نفبار. كالعادة نعمل كوبي، نجي لهنا نعمل كولي متاعي. سي بون صنعت النفبار متاعي، الديف متاعي اسمها نفبار. تو نتعداو سيكسيون 1 متاعنا. السيكشن 1 نجيو نشوفوها. عندها باك جراوند ايماج. ثم بعد في السي اس اس نركحو كل شيء. جوست خلينا نكملو نركحو ال HTML نرتاحو منه ونتعداو للسي اس اس.
لهنا باش نعطيوها ديف اسمها سيك هذي، ومن بعد باش نافكتيو للكلاس هذي الباك جراوند ايماج نتاعنا باش نتحصلوا على هذا، والويلكم هذه هي هذه. لو نتعداو للسكشن 2، في السكشن 2 عندنا كيف ديف اسمها سيك 2، نجمو تسميوها كيما تحبوا نتوما، جوست تاني باش نسمي هكا، جوست من بعد الديفيرونس الوحيدة اللي كيف باش تعيطلهم في السي اس اس نتاعك هنا، وجوست باش نجي لهذي مادامي هذي على اليمين باش نجي هذي ريغروبي مع بعضها باش نجم نتحكم في البلوك هذا الكل مع بعضه، خاطر كيما تشوف لهنا عندنا هاش 2 و بي، هذه هاش 2 وهذه البي. دونك نجي نصنع ديف هنا اسمها رايت باش نقول اللي هي يمين. بون نجم تسمى اللي تحب راه ماهيش مشكل، نجم تسمى ديسكريبسيون، نجم تسمى اللي تحب عليه انت الكل. ليماج نخليها من غير ديف مش مشكل، مادامي حاجة بركة معناتها نجم نحركها كيما نحباني مادامي حاجة وحدها. من بعد بالوقت راهو توليو تفهموا شنوما اللي تحطوها في وسط ديفيزيون، شنوما اللي تعمل لها، لازمك تعمل لها تشايلد، لازمك وين تحط البارنت، معناتها من بعد تفهم به. تو نجي لهنا ونسمي هذه سيكش 3 على السيكسيون 3 الكل اللي هي توصل حتى تكشي لهنا. هذه السكشن 3 متاعي. كيما نشوفوا عندنا ثلاثة، من بعد ما نكملوا نستايليوها تو نعملوا كوبي كولي على ثلاثة باش يوليو ثلاثة كيما هكا. المهم تو هذه سميناها سكشن 3 وباش نعملوا باش نسميو هذه باش نسميوها تايتل، حطوها في ديف اسمها تايتل، خاطر من بعد سينو كما هذه ما نحطوهاش في ديف لازمنا احنا نعطيو السكشن 3 فازة باش يتصنتروا هذوما الثلاثة بحذا بعضهم، سينو يقعدوا تحت بعضهم. من بعد نوريها لكم الفازة. لازمنا هذه نحطوها في وسط ديف اسمها تايتل باش نسيباري هذه على الثلاثة هذم، سينو هذه تجي بحذاهم لهنا على اليسار وتفسد المنظر الكل، لازمها تكون الفوق وحدها. دونك هيك عليها حطيناها في وسط ديف. من بعد نجيو لهنا نعملو ديف اخرى اسمها بوكس، سامحوني كتبت بوك اسمها بوكس، نفكتوها لهذه اللي هو هذا سيتان بوكس عندين، نجمو تسميوها كارت، نجمو تسميوها اللي تحبوا نتوما. فوالا اللي هي كونتيني الايماج هاش 3 والبي. كملنا مع السكشن 3، نتعداو للسكشن 4 اللي هي كالعادة نعطيو ديف كبيرة اسمها سيك 4 لهنا هكا، ما نستحقو حتى شي لهنا، كل شي مريقل ما عندناش مشكلة. تو لهنا ما نستحقو حتى شي. تو لهنا فيها شوية خدمة الفازة هذه، خاصة الفازة متاع سيباراسيون هذه، الخط هذا الفيرتيكال فيه شوية خدمة. pour le moment نجيو نعملو كالعادة ديف كبيرة بالكل اسمها فوتر، ومن بعد تتسكر في اخر الفوتر جوست باش نقول هذه الكل فوتر باش نجم نلونها، باش نجم نعطيها طول العرض بيان سور على الباج الكل، نجم نعطيها عرض معينة ما ماهيش باش تكون مزيانة. من بعد باش نجي هذه اللي هي وحدها باش نعطيها ديف باش نسميها ليفت، نجمو تسميوها كيما تحبوا نتوما. من بعد باش نجي نعمل ديف اسمها ستيب ولا نسميها سيباراتور، نخليها فارغة. علاش؟ خاطر ريتوها هذه الكحلة راهي ديف، عطيتها طول وعرض، عطيتها عرض جويد على الاخر وعطيتها طول هيك،
وعطيتها لون ووليتها كيك، ولات عبارة على خط، على زينة. نجمو نعملو حاجة كيما هكا. الخط هذا باش يكون موجود لهنا لهنا اور براند ولهنا. من بعد كل واحدة فيهم كالعادة نحطها في ديف. هذه نحطها في وسط ديف اسمها كيف ليفت، خاطر باقي جاية على اليسار. هذه كالعادة ناقصتنا هذه اللي نسميوها، او نجمو نسميوها حتى رايت، اما مش مشكل. احنا تو نسميو هذم ثلاثة في الليفت وهذه الرايت، ماهيش مشكلة. راهو في التسمية جملة جوست خاطر زادة حاجة أخرى اللي مهمة ياسر، اللي هذم الثلاثة عندهم نفس الاسم نفس المنظر، دونك نسميهم نفس الاسم باش من بعد جوست نعملو موديفيكاسيون في واحدة بركة وتتعمل في الثلاثة. تو نجيو لهذم الثلاثة اللي باش نسميوها كيما تفهمنا تو رايت. سي بون، نثبتو لي ديفيت متاعنا الكل مريقلين. سيباراتور متاعنا ديما لازم يتحل هنا ويتسكر لهنا، امورنا مريقلة. كملنا قسمنا لي ديف متاعنا في ال HTML متاعنا. كيما تنجمو تشوفوا راهو ما تبدل حتى شيء لهنا، بالرسمي موش بيتبدل حتى شيء خاطر مازلنا ما امبليمونتيناش ال CSS. تو نمشيو اول حاجه لازمنا نعملوها، نمشيو للدوسيي اللي صنعناه اسمه CSS، نعملو فيشي جديد اسمه style.css، ننزل انتري يمشي لي الفيشي. به تو كي باش نكتب حاجه اني لهنا ماهيش باش تديكزيكوتا. علاش؟ تو سامبلومون على خاطر ال HTML ما يعرفش اللي انت قاعد تستعمل في فيشي اسمه CSS، دونك لازمك تعلمه. كيفاه تعلمه؟ تجي لهنا تعمل لينك تلقاها .css، تنزل عليه لهنا باش يعطيك بار ديفو style.css اللي هو صحيح اسمه، حتى احنا اسمه style.css اما موش هيك، خاطر لهنا لازم يكون تحت الاندكس باش ينجم هذا يقراه. دونك لهنا نجي مفسخها هذه وننزل كنترول والاسباس يعطيني الفيشيات متاعي. لازم ندخلوا في وسط الدوسيه CSS، وفي وسط الدوسيه CSS متاعنا فما style.css. استوس صغيره باش نجم نثبت اللي هو الفيشي هيك هو بيدو اللي اني صنعته. ننزل على كنترول باش يولي لي لينك، هذا نجم نكليكي عليه. كي نكليكي عليه يزني لي له مثلا غلطت سميت ستايل دو او، نجي نثبت نكليكي عليه يقول لي لا، راهو طلعت لي ايرور لهنا. قال لي راهو الفيشي هيك اللي قاعد تلوج عليه موش اللي لينكيتو غادي موش موجود. به سي بون، تو نمشيو لهنا للسي اس اس نتاعنا. كيفاش السنتكس نتاع السي اس اس؟ سهله ياسر. السنتكس نتاع السي اس اس تجي تعطيها اسم البيليز ولا اسم الكلاس ولا اسم الاي دي نتاعك تحل هذم وتكتب الكود سي اس اس نتاعك في وسطه. شنو تحب تعمل موديفيكاسيون مثلا؟ شنو عندنا احنا هذه باش نعملوا تو اول تيست نتاعنا على الويلكم. هذه جوست تيست صغير باش نوريكم كيف يمشي التيست. هيك الصغير هو هاش ان نورمالمون. فوالا اهو هاش ان. جي لهنا تكتب هاش ان نتاعك، تكتب color red مثلا، جوست اكزامبل. نورمالمون تو كي باش نرجعوا باش نلقاو الكولور نتاع الهاش ان تبدلت بالاحمر. ثبتوا فوالا الكولور نتاع الهاش ان نتاعنا تبدلت بالاحمر. راهو مش لازم تسلكسيونيها، راني اني بالزهره سيليكسيونيتها ورجعت باش جوست نبدلو نردوها مثلا يلو. سي بون تعاملت بالاصفر. استوس اخرى اللي الفيس كود بالرسمي باهي على الاخر في الحفاظه هذه، اللي الكولور نتاعي نهوفري على الكولور نجم نختار كولور كيما نحب اني بالضبط. ولهنا اصلا نجم نتحكم في اللوباسيتي نتاع الكولور هيك، في الترانسبيرونس نتاع الكولور هيك. ولهنا نجم نتحكم في اي كولور اخر جوست نبوانتي وين نحباني. مثلا نحبو احمر اما مش احمر غامق ياسر خاطر مش مزيان، نحبو احمر فاتح هكا لي كولور اللي خارجين. تو جوست نجي لهنا نلقاها في الكولور اللي حطيتها بالضبط. بيتو احنا ما حاجناش بهذي. اول حاجه باش نعملوها لهنا هي الاتوال. اش معناتها اتوال؟ اتوال في البروغراماسيون
نعرفش شكون فيكم ديجا يعرف يبروغرامي، اما في البروغراماسيون الايتوال معناتها كل شيء. معناتها تو اي حاجه ال HTML كل شيء نعطيوه بادينج زيرو ونعطيوه مارجن زيرو. نجرب نعمل نحطها كومنتير نفس الفازة نتاع الكومنتير الكنترول سلاش هيك نفسها، نعاود ننزل عليها تعمل لي كومنتير في ال CSS. لهنا كي نثبتو مليح نلقاو فما اسباس لهنا على الفوق، فما اسباس على اليسار بالكل. باش نحط هذه باش يتنحى الاسباس هذا، معرفش كان لاحظتوها ولا، اما تنحى الاسباس ولا كل شيء لاصق. هذه حاجه بريفيرونس معناتها كيما تحب انت، ماهيش حاجه لازمك تعملها. اني في السيت متاعي نحب نعمل حاجه كيما نكيك، ما كنشي توريكم بعد الريزولتا من غير الحكايه، ما كنشي باش نوريكم من هنا في السيت الحاضر. ما كنشي راهو لهنا عندنا بارتي بيضة لهنا وبارتي بيضة من الفوق وماهوش مزيان. باهي تو نمشيو نصنعو الناف بار متاعنا. الناف بار متاعنا لازم لي 3 اليمون هذم يوليو كل واحده وحدها، يوليو بعاد على بعضهم، يتنحاو ما عادش يوليو سولينيه كيما نكيك، يوليو كيما هذم، يوليو مزيانين شويه. نمشي نعيط للناف بار كيما قلت لكم البوان هي تريبريزونتي الكلاس، واحنا عندنا كلاس اسمها ناف بار. دونك كي نعيط لبوان ناف بار راهي عيطت للديف هذه. الديف هذه شنو موديفي فيها اني شو موديفي فيها جوست الباك جراوند كولر نتاعها. الباك جراوند كولر نتاعها نحبو ما نعرفش نحبو بلو ريتوا ولا بلو الكلو. بون مش البلو هذا، نحب بلو افتح شويه هكا مزيان شويه. بون هكا سافا نتصور موش كيما هذا. بون بعد تنجموا تلعبوا بالالوان كيما تحبوا نتوما، مانيش نركز برشا على الديزاين، المهم توصل المعلومه، المهم توصلوا تعرفوا كيفاش تعملوها الحكايه هذه. هذا للناف بار. من بعد باش نمشي لهنا لليو ال هذه باش نعطيها كلاس، نسينا ما عطيتهاش كلاس اسمها ناف بار ليست. الناف بار ليست هذه نكوبيها باش نبدا سور اللي اني ما نغلطش في التسميه نتاعها. هذه تو باش نخدموا عليها كل شيء، اللي هي باش نحيو لها الزينه نتاعها وكل شيء. اول حاجه نعملوها نعطيوها الطول، نعطيوها 10 في هاش نجربو. بون 10 في هاش نتصورها باهية، حتى 9 باهية. في هاش هي اونيتي متاع ليكرون. لهنا ليكرون في هاش ما نعرفش كيف نفسرها لكم بالباهي، فما برشا ديزونيتي متاع ليكرون، فما البيكسل، فما الاو ام، فما الفي هاش، فما حاجات اخرين زادا الحقيقة ما نخدمش بهم. نخدم الاكثريه البوليس نخدمها بالاو ام باش نخدمها بالاو ام بوليس الكل. الاكثريه المارجن والبادينج وكل حكايتكم نخدمهم بالبيكسل، والطول ديما باش نخدموا الاكثريه بالفي هاش. اول حاجه اعطيتها الطول، من بعد نمشي نعطيها ديسبلاي فليكس، من بعد نعطيو عرض، نعطيو العرض بالبورسنتاج، خاطر اني اخترت نعمل بالبورسنتاج ماهيش حاجه نجمو تعطيوها نجمو تحطوه كيما تحبوا نتوما. سي بون عطيت العرض ما تبدلتش حاجه كبيره جوست. من بعد شنو نعطيها جوستيفاي كونتنت، قلنا باش نستعملوا احنا سبيس اراوند. نشوفوا سي بون ولات سبيس اراوند. اما ريتها تو لازمنا نحيو كالنكته هيك خاطرها مش مزيانه، ولازمنا نردوها كتيبه عاديه كيما الهاش ان، مش ليان هايبر تكست هكاك مسطره وكولور نتاعها درا كيفاش. نمشيو نزيدو نسنترهم بور لو مومون. تو نعملو لاي ايتمز سنتر جوست باش نحطهم في الوسط، هما موش في الوسط جوست. تو نعطيوها مارجن اوتو باش ياخو المارجن تاعو اوتوماتيك ويجيو في الوسط. لهنا تنجم انت تختار، باش نوريكم لي 3 بوسيبيليتي. تنجم تعمل مارجن ليفت اوتو، مارجن ليفت اوتو معناتها المارجن نتاع اليسار، دونك باش تلقاها
على اليمين، خاطر لهنا تدز اليسار دونك تلقاها على اليمين. كي تعطي لهنا الرايت تلقاها على اليسار كيما تحبوا نتوما. مثلا لهنا مزيانة زادة في الليفت، نجموا لهنا نخليوها هذم لهنا، ولهنا نحطوا البراند متاعنا، اللوجو متاعنا كيما نحبوا احنا. اني بور لو مومون نحبها في الوسط، لهنا في الوسط بالضبط، ما نحبش نحركها برشا. من بعد نعطيو الليست ستايل. نعم اش معناتها نحيلي تو سكي ما تابع الليست. لهنا ما قلنا احنا عنا ليست الاي، ولهنا هذه كل ليست الستايلينج متاع الليست نحيولي. سي بون النكتة تنحات، هو هيك ستايلينج متاع الليست. باهي تو نمشيو نفبار. اش معناتها ادخل لي في وسط الديف نفبار واختار لي دونك تو باش يسيليكسيوني الايات الكل. تو باش نعمل موديفيكاسيون للايات الكل، شو نقول لهم تكست ديكوريشن. نعم معناتها نحيلي الديكوراسيون متاع ال كيما تنجموا تشوفوا ما عادش فما سولينيمون. من بعد نمشي نعطيهم كولور وايت ولاو بيض كيما تحبوا. تنجموا تردوها مثلا جري شويه هكا، تغمقوه شويه، مش مزيان برشا الحقيقه، ابيض خير. ولا ابيض خير. تو نمشيو نكبروا التكست خاطر كوميم صغير شويه. ينجم يعجبكم هكاك، نجموا تخليوه كيك، يعني نحب نتكبروا. نعملوا فونت سايز نعطيوه 2 ام. سي بون كبرت، سي بون كيف كيف بريسك. جوست البوليس مش كيف كيف، خاطر من بعد في الاخر بالكلش نبدل البوليس. نتعداو نعملو السكشن متاعنا. اول حاجه في السكشن متاعنا شنو باش نعملو؟ باش نحطو الباك جراوند متاعنا. الباك جراوند اول حاجه نعملو باك جراوند ايماج، باك جراوند ايماج، ونعطيو يو ار ال. اليو ار ال هذا نمشيو لجوجل، نعرفش نكتب تك باك جراوند. باش ناخذو هذه مثلا، نستناوها تلودي. سي بون نعملو كوبي لادريس دو ليماج، وجوست نجيو لهنا بيان سور نحلو شين دو كاركتير ونكوليو، نمشيو نشوفو. سي بون هاكي موجوده، اما جوست ما عندهاش طول وعرض عليه تظهر لنا صغيره. نمشيو تو نعطيوها طول وعرض. الطول نعطيو 80 في هاش. سي بون مش خايبه، نعطيوها طول. جوست لازمنا نبدلو الكولور متاع هذه، لازمها تولي زرقاء غامقه شويه باش تخرج على الباك جراوند هذا. نجمو نزيدو نغمقو فيه هكا خير برشا. باهي تو نعملو باك جراوند اتاشمنت فيكسد. شنو باش عملنا هذا؟ باهي اش نحيها باش تفهموني بالباهي. هنا كي نسكرولي ليماج تقعد ما تقعدش فيكس، تمشي معايا، تمشي مع السكرول. لهنا كي نعمل باك جراوند اتاشمنت فيكسد، اغزروا شنو باش يصير. باش تقعد فيكس ايماج، ماهيش باش تتحرك، باش تقعد فيك. هذه لاستوس كيما لهنا بالضبط. نمشيو نعطيو بادينغ توب لل ديف هيك. نمشيو نعطيو بادينغ توب للديف هيك، نعطيوها 60 اف بيكسل. بون نحبها اني بالرسمي في الوسط، ما نحبش ما نحبهاش لهنا كيما هذه، خاطر هذه صارت ك اللي التصويره جات بالزر لهنا ما فيها شيء، ولهنا فيها كوم كوا خارجين على بعضهم. لهنا نحبها اني في الوسط، نعطيوها 300 بيكسل جات في الوسط. وبيان سور نعطيو بادينغ ليفت، عبارة باش ندزو غزر ديما نخمم ديما
دونك نجيو لهنا نعملو بادينغ ليفت مثلا 150 جوست نجربو بال150. نحب اكثر فوالا دونك نعطيو 350. نحبها في الوسط بالضبط دونك نزيدها 450 شوية 650 برشا 550 صافا 550 مزيانة على الاخر. باهي تو ما يجي ظهرها برشا دونك لازمني نمشي تو نعطيها بيان سور نكبر الكتيبة خاطر مش واضحة جملة ونعطيها كولور بيضة ولا فاتحة كيما نحبو احنا هاش ان. معناتها لهنا في السكسيون 1 ادخل لي للهاش ان. لهنا نحب نعطي كولور متاعي وايت فوالا ولات بيضة ونحب الفونت سايز متاعي 20 او ام برشا 20 او ام فوالا 20 او ام برشا نجربو 10 برشا زادا نجربو 5 كيف كيف برشا بالرسمي برشا. كات دو هون لهنا نجمو نحطو كات وجوست نجيو نصغرو في البادينغ باش تظهر لنا في الوسط دونك لهنا نزيدو نصغرو شوية كبرو شوية ردو هذه 80 سي بون لهنا في الوسط فاه طيارة على الاخر. نجمو تزيدو فتحو بون احمر زعما لا نجمو تلعبوا بالالوان نجمو تختاروا تصويرة اخرى خاطر التصويرة هذه ياسر مشقعبة كيما تصويرة كيما نكا معناتها باش يظهر مزيان كيما تحبوا نتوما. باهي لهنا تو باش نخدمو الشادو هذا لومبغ هذا باش نخدموه كيفاه تو سامبلومون باش نجيو لهنا نعطيوها بوكس شادو. البوكس شادو ياخو اون ارغيومون لهنا قداش فما اومبغ من هنا من الجنب هذا وقداش فما اومبغ في الطول هذا الكل في العرض بلوتو هذا الكل. باش نوريكم مثال مثلا نعطيو من الاول 10 بيكسل بيان سور ومن بعد نعطيو 5 بيكسل ومن بعد نعطيو الكولور اللي نحبوها في الشادو هيك نعطيوها بلاك احنا تو بور لو مومون ريتو تو تصنع الشادو اما موش غيال خاطر اكحل نورمالمون يبدا جري الشادو ولهنا فما كل سباس هيك السباس باش نحيوه لازم هذه نردها صفر صفر بيان سور ما ياخوش اونيتي هيك عليه ما نحطوش بيكسل ديجا كيما ريتو تنحى البارتي هيك صغيره تنحات دونك نجي لهنا هذه نردوها جري فوالا تو تظهر اومبر تظهر بالرسمي خش عليه الظل باهي تو سي بون كملنا السيكسيون 1 كيف كيف جوست هذا ويلكم جات في الوسط نجم نردها لهنا كيما نحباني جوست هذه الفوق ازين في البوليس خاطر بدلنا البوليس من بعد في الاخر باش نبدلو البوليس زادا هنا تو نتعداو نمشيو نعملو السكشن 2 السكشن 2 اللي هي هذم اللي هي باش نصغرو في التليفون هذا باش نحطو لهنا واللي هذا لو باوت هذا باش نجيبوه على اليمين نمشيو نعملو سيك 2 نمشيو نعطيوها مارجن توب مارجن توب نعطيوها 20 في هاش جوست باش تبعد هذا يبعد على هذه باش يبدا فما اسباس ازين خاطر نعطيوها طول نعطيوها 80 في هاش كيما الاخرى كيما شفتوا عطاتها الطول متاعها موش باش يظهر برشا تو خاطر مازال داخل بعضه نعطيوها ديسبلاي فليكس بيان سور
باش يجيو الزوز بعضهم. تو كيما شفتوا التصويرة ولات معناتها تكمبريسيت شوي. هو راهو موجود تو الكتيبة بحذاها هاي الكتيبة لهنا بحذاها. تو باش نجيبوهم بعضهم شنو نعملو بور لو مومون؟ استنى ساعة نعملو جوستيفاي كونتنت كيما الاخرى شو عملنا احنا؟ عملنا سبيس اراوند كيف نعملو سبيس اراوند زادا لهنا. لو سيتان شوا اني اخترتو موش حاجة لازمة. من بعد نعمل لاين ايتمز سنتر جوست باش يتسنترو. باهي تو التصويرة هذه تقلق خاطرها كبيرة، لازمنا جوست نصغرو في التصويرة. نجيو لهنا نقولوله وسط السكشن 2 في التصويرة نحب العرض متاعها نحبو 700 بيكسل مثلا. سي بون لهنا طيارة على الاخر نتصور 700 مزيانة جات. والهيت اوتو معناتها على قد ما نصغر ما تكمبريسيه ليش. نجيو هذه شنو سميناها؟ هذه احنا سميناها وين؟ سميناها رايت. فوالا الرايت. نجيو لهنا الرايت نعطيوها الويدث 30%. نفس الحكاية ما تبدلش حاجة كبيرة. ونعطيوها الفونت سايز نتاعها دو ان. باهي ماهيش نفسها. علاش؟ ولا خاطر هذه ناقصة. ولا تو ولات كيف جوست البوليس كيما تنجمو تشوفو مش كيف. تو نتعداو للسكشن 4 اللي هي لي برودوي متاعنا. لي برودوي متاعنا نجيو لهنا. باهي فما حاجة مهمة اللي لهنا البوكس لازمها تكون عندها بارون اسمه بوكس اون بلوريال باش نفهمو اللي هي هيك الكونتينر متاع لي بوكس الكل. فوالا هذه البوكس، هذه البوكس اون بلوريال كيما قلت لكم باش نموديفيو الاولى ومن بعد نتعداو نموديفيو الاخرين. سامحوني راهي ماهيش سيكسيون 4 نتعداو نعملو سيكسيون 3. سيكسيون 3 متاعنا اللي باش تاخو المارجن توب. جوست المارجن توب راهو باش نكري ليسباس بينات السيكسيون والسيكسيون ما كانش يلصقوا لبعضهم وما يكونوش مزيانين برشا. نعطيوه مارجن توب 100 بيكسل. سي بون صنعنا شوية اسباس. لهنا في البوكسز نمشيو نعطيو مارجن توب زادا نعطيو زادا 100 بيكسل. علاش؟ باهي باش نفسرلكم. ريتو البرودكت هذا هو لهنا الليميت متاع الديف متاعنا اللي هي اسمها سيكشن 3 وهذا 100 بيكسل ما بين التصويره هذه والبرودكت هذا 100 بيكسل وما بين البرودكت وال لي برودوي ما بين التيتر ولي برودوي 100 بيكسل اخرى باش تكون هكا مزيانه وتكون كلين معناتها حتى على العين ماهيش ثقيله موش لي ثقيل لبعضهم الحاجات. لهنا بعد ما كملنا عملنا المارجن توب متاعنا نعطيوه هي طول نعطيو طول 80 في هاش. نعطيو ديسبلاي فليكس بيان سور خاطرها هي البارنت دونك اي لينيمون باش يصير لازم البارون ياخو ديسبلاي فليكس. ومن بعد جوستيفاي كونتنت كيما قلنا سبيس اراوند من ليني مغروم به برشا موش يظهر حاجه كبيره خاطر مازال عنا بوكس واحد دونك باش تحط في الوسط وقد ما تزيد بوكس قد ما يزيدوا يبداو بعضها. او باش نوريكم مثال جوست خلينا نكملوا نركحوا البوكس اللي تو باش نركحوه من بعد نعمل من بعد باش تجلقوا بالكيف السبيس اراوند شنو باش تعمل. الباك جراوند كولر متاعنا لا الباك جراوند كولر
نعطيوه بلاك. بون مش لازم نعطيوه باك جراوند كولر جملة، اما مش مشكل تو نعطيوه بلاك. كيما تشوفوا هيك ريتو لك حل الكل. هيك الديف متاعنا اللي قاعدين نخدموا عليها اللي اسمها بوكس، نعطيوه عرض اللي هي 300 بيكسل، نعطيوها طول اللي هي 400 بيكسل. واضحة مزيانة على الاخر. تو ريتو التصويرة هيك باش تجي باش تصغر باش تولي لهنا باش تولي كيما هذي اهي. تو نعملو تكست بلاي سنتر باش لي اليمون الكل في وسط الديف هيك يتسنترو. نعطيو vertical align middle، نعطيو padding top 50 بيكسل، نعطيو الفونت سايز متاعنا 2M، ومن بعد نعطيو pour le moment مريكلة هكا نورمالمون. جوست تو نمشيو نركعو التصويرة اللي هي في وسط البوكس فما ايماج باش نعطيوها عرض قاعد العرض 200 بيكسل. فوالا جات في الوسط مريقلة. جوست نحيو اللكحة اللي علينا مش مزيان برشا، نجو لهنا جري. ولا شنو لونو هذا؟ لونو جري او مش نفس الجري، جوست نطيحو في الاوباسيتي بالك. ولا هكا صافا. باهي من بعد ما ركحنا الايماج بتاعنا ركحنا البرودوي متاعنا، نحب كيما لهنا البلاصة هذه وهذه وهذه عندهم نفس تو معناتها الاسباس هذا والاسباس هذا قد دونك تو سامبلومون نجيو لهنا نعملو لاين هيت معناتها الليني متاع الطول نحبها 90 بيكسل. ولا ريقلة على الاخر. تو نمشيو نعملو لي دو بوكس متاعنا الاخرين. عندنا هذا بوكس هذا بوكس وهذا بوكس، لي 3 بوكس سي بون هاكم لي 3 بوكس موجودين وكيما نحبهم ماني بالضبط. تو باش نخدمو على الهوفر هذا. باهي باش نخدمو على الهوفر هذا بوغ لو مومون قبل الهوفر هذا نعملو لومبر هذه اللي هي شاداو بوكس شاداو باش نستعملوها كيما الاخرى. لهنا نمشيو نعملو بوكس شاداو، نعملو البوكس شاداو متاعنا نعطيو 5 بيكسل 5 بيكسل ونعطيو لهنا جراي. فوالا مريقلة على الاخر هكا. ولهنا تو باش نمشيو نعملو بوان بوكس باش نقولو وقتي كي هوفري عليه شنو يصير. نعملو دو بوان هوفر باش نبدلو باش نبدلو البوردر متاعنا. البوردر متاعنا باش نعطيو 5 بيكسل سوليد. فما انواع متاع بوردر لهنا نجمو نشوفوهم بوردر سي اس اس. لهنا باش يعطيك الانواع الكل متاع البوردر. لهنا احنا استعملنا سوليد، فما الداشز فما الدوتد كيما نحبو احنا، فما الاوتسيت فما الانسيت فما سوليد باش نستعملوه احنا، فما الدبل. جوست باش نوريكم هكا هذه دبل مثلا نعملوها لهنا كي باش نوفري باش يولي دبل، اما احنا مش مزيانه برشا دونك باش نستعملو السوليد. ريتو كيفاش اما باقي تحسها تتحرك الديف كي نوفري عليها قاعده تتحرك. دونك في بلاصه البوردر باش نستعملو الاوتلاين. اوتلاين معناتها في بلاصه من البرا من الداخل. شو كيفاش ريتو ما عادش تتحرك تحسها تو تحسها ولات فيكس في بلاصتها. علاش هيك هي امبرسيون راهي، اما هي ريالمون في بلاصه ما قاعده تخرج لبرا قاعده تدخل للداخل. نعرفش كان فهمتوني ولا ايه. تو باش نصنعوا شويه انيماسيون باش نزيدوها ترانزيشن معناتها ترانزيسيون ونعطيوها قدام من سكوند.
مثلا نعطيو 1 سكوند، ريتو كيف ولات تصرف، ولات فما انيماسيون في 1 سكوند توصل لل 5 بيكسل. نجم نزيد هنا نعم نولي 10. فما انفينيتي نجم نحطها 100 حتى راه ماهيش. ريتو كيفاش، او مثلا فيوز في مثلا نحطو 7 بيكسل 7 مزيانين. ريتو كيفاه تحسها تلاقي شويه، دونك لازمك تطيحلها في السكوند مثلا تردها 0.7 باش تكون فلويد اكثر. شويه برشا 0.7 عليها ردوها 0.6 برشا كيف 0.5 ابرك برشا. لهنا تو باش ردوها فما زادا كولور، يتبدل الكولور، دونك تبدل الباك جراوند كولور. ديجا ردوها ريد مثلا بور لو مومون. باهي كيما قاعدين تشوفوا لهنا ماهيش فلوي، ماهيش هكا، ماهيش انيمي كيما هذه. ريتو كيفاش هكا تصير فما انيماسيون صغيره لهنا تتنحى طول الريد. دونك تو سامبلومون تجي لهنا في الترانزيشن هذه وتكوبيها لهنا، تولي كي تتنحى بون. نزيدوها شويه في لي سكوند لهنا باش تولي تظهر اكثر. ريتو نجمو نزيدو مبطيون نزيدوها 2 سكوند، ريت تولي في عقلها. باهي احمر مش مزيان برشا، ردو احمر هكا خير برشا. بون هكا كيف نتصور فماش فرق، جوست هذا جويد وهذا اخشن شوية في السيت هذه. مثلا ردوها رجعها 5 هكا مزيانة. باهي تو نمشيو نتلهاو، لا تو باش نتلهاو بالبرودوي هذا لازم نردوه في الوسط ماله. جوست باش نوريكم حكاية صغيرة اللي كان جاء الهاش دو هذا في وسط البوكس شنو يصير. ريتو يصير اللي البرودكت هذا يجي معاهم كيما فسرت لكم من بكري بالضبط. علاش؟ على خاطر البوكسز حطينا له ديسبلاي فليكس. الفليكس ما يهمهاش شكون فما لداخل، اي حاجه لداخل اي اليمون موجود، خاطر تقرا الهاش دو اليمون وحده تضيف اليمون وحده تضيف اليمون وحده. ما يهمهاش هذم شنو اللي في وسط هذا، اما يهمها هذم الكبار. دونك اللي باش تلقاه قدام الكل باش تكون عنده ديسبلاي وحده، كيما هذا ديسبلاي وحده، هذا وحده، هذا وحده، هذا وحده. دونك هيك علاش عملنا لها ديف وحدها وخرجناها من غادي. به تو هذه الاول برودكت نتاعنا اللي هو سميناه تايتل. فوالا نجيو لهنا تايتل ونعطيوه ويز 100% باش ياخذ البلاصه هيك الكل وحده. عن العرض 100% تكست لاي سنتر باش يتسنتر، ونعطيوه فونت سايز. الفونت سايز نتاعو 3 وين طبعا على الاخرك. بون نفسها بريسك جوست البوليس مبدله. تو نمشيو نتلهاو بالفيديو نتاعنا بالسيكسيون فور نتاعنا. السيكسيون فور نتاعنا شنو عندها؟ فيديو باش نصغروه، هذا باش نسنتروه. بيتو تو نمشيو نعطيوها فونت سايز 3 ام كيما الاخرى، ونعطيوها تكست لاي سنتر. سي بون تحطت. تو باش نمشي ونقولو السيكشن فور الفيديو عطيها بادينغ توب 100 بيكسل، وعطيها العرض. بون هو تو هذا عرض، اما راهو كي نموديفي العرض يموديفا الطول مع بعضه كيما قاعدين تشوفوا. اصر لهنا هاكا تموديفا تحطت لهنا. نعطيو البادينغ بوتن باش يكري باش يعمل كرياسيون دو ليسباس لهنا، باش يعمل كرياسيون دو ليسباس هنا. خاطر كيما تشوفوا الفوتر لاصق له كيف 100 بيكسل. نمشيو نتلهاو اللي هي اهم حاجه من الحاجات اللي فيهم برشا خدمه، سيباراتور.
معرفتش كان كتبتها بالصحيح ولا لا، نمشيو نشوفوها، نعملو كوبي كولي باش نتأكدو. مريقل نورمالمون كتبتها بالصحيح. أول حاجة نعطيوها عرض، العرض متاعها باش يكون شوية دونك 2 بيكسل. الباك جراوند كولر متاعها نعطيوها بلاك. من بعد نعطيوها طول اللي هو باش يكون اون بورسنتاج 90%. من بعد نعطيوها مارجن ليفت، المارجن ليفت يكون 20 بيكسل. من بعد مارجن رايت يكون 20 بيكسل. نمشيو نشوفو. ما صار حتى شيء، ما فما حتى موديفيكاسيون، بالك مازالت لاصقة الغادي ما نجمش نشوف تو. دونك نمشي نعمل موديفيكاسيون في ليزيماج متاعي. ليزيماج متاعي وينهم؟ خلينا نرتاح منهم، اسمهم رايت فوالا. باهي بوان رايت ايماج نعطيوها ويز 80 بيكسل خاطرها دي لوغو صغار. فوالا هاكم لي لوغو صغار ولاو دي لوغو صغار. السيباريتور فيهم ملا ما حبوش يظهروا. نمشيو نتلاهيو بالفوتر تنرجعوا له من بعد. الفوتر متاعنا باش يكون فيه هيت، الهيت 20 باش فوالا. هذم نورمالمون لي سيباراتور متاعنا ما فهمتش علاش جاو هكاك. الويد ايه كملوا نخدموا على رواحنا، نعملوا ديسبلاي فليكس متاعنا. باهي تو ولاو بعض بعضهم. من بعد نعملوا البادينغ جوست تو نعطيوه باك جراوند كولر باش نشوفوا باش نجموا نخدموا عليه. نعطيوها ريد. باهي هيك الكل. دونك تو لازم نهبطوهم شوية اللوطة. دونك نعطيوهم بادينغ توب، نعطيو بادينغ توب 30 بيكسل، نعطيو بادينغ ليفت باش يبعدوا على بعضهم. بادينغ ليفت 30 بيكسل سي بون. جوست تو السيباراتور لي سيباراتور مشكلة. جوست نكملو ركها justify content space between. علاش هذا ما خدموش؟ نمشيو نشوفو شنو المشكلة. ولا موجودين هما اما مش قاعدين يظهروا. علاش؟ نجربو نحيو باك جراوند كولر متاع ما عندها هذا. فوالا خاطر حطينا ويندو واللي هي ويز. فوالا هاكي ظهروا تو. سي بون سي بون ظهروا تو مريقل على الاخر. جوست تو نكبروا شوية في التيتروات هيكم. جوست نعملوا فوتر هاش 3 مارجن بوتن نعطيوها 10 بيكسل جوست باش نبعدوها على بعضها. نكبروا شوية في الكتيبة، لازم نكبروا في الكتيبة. جوست نجيو لهنا في الفوتر نعطيو الفونت سايز 1,5 سي بيان سي بون. جوست مش نفس اللوجو، جوست مش نفس اللوجو جملة. نعطيو بادينغ ليفت، بادينغ ليفت ما حطيناش لونيتي ديزولي. بيكسل هنا بادينغ ليفت جوست باش نبعدوها شوية منا. جوست لازمنا تو بادينغ توب زادا نعملو 20 بيكسل في الوسط. ما هيكم ما عجبونيش برشا الفازات. من نتصور ايماج هيكم فوالا نمشيو نعملو
write a this text decoration none. ولا تنحى من التكست ديكوريشن طلعوا. تو نمشيو نعطيو كولور للفوتر متاعنا. باك كولر نعطيوها بلو، اما باش نبدلو بيان سور في البلو متاعنا ردو هكا شويه لهنا. بون مزيان ولا هكا طيارة على الاخر. لهنا نجمو كيما وريتكم نجمو نحطو اللي نحبو عليه. احنا اني مانيش نحط شي بور لو مومون. شنو مازال شنو نعطيو؟ نجمو نخليوها بيضة كيما نجمو نعطيو باك جراوند كولر للباك. ديما نحطها من الاول باش يبدا الامور مريقلة، ساعات يصيروا دي بوغ خاطر. دونك نعطيو الباك جراوند كولر مثلا بلو. بون ماهوش باش يكون بلو بيان سور، باش يكون ابيض، اما ابيض مسخ شويه، مش جري، ابيض جوست ابيض مسخ شويه ولا هك. عاطي شويه على الازرق. بون يشبه برشا للجري هيك، دونك نطيحوله في اللوباسيتي بتاعو. تو تقعد الفازة الاخرانية اللي هي هذه، هي نديو على الHTML ونكتبو سكرول behavior smooth. سي بون. تو كي نكليكيو بيان سور احنا ماناش لهنا نكليكيو. بون علاش؟ خاطر لازم هذه about us تهزنا للفوتر، خاطر في الفوتر وين فما about us اللي هي contact us وكل شيء اللي نعطيوها ID about مثلا نسميوها. نجي نكوبي هذه نطلع لفوق وفي الهاشري هنا نعطيو كيما قلت لكم الاي دي تتريبريزونتا بالهاشتاج about. لهنا كي باش ننزل على about us باش تهبط لي بالسموث لوت. تو باش نعمل واحدة على البرودكت، على الديف متاع البرودكت. وين الديف؟ برودكت بون فما هذه زد about us، اما يعني حبيت نحطها في الفوتر كيما تحبوا نتوما، جوست باش نوريكم السموث من الفوق للوطة كيف تصير. لهنا في السيكسيون 3 فما باش نعملو اي دي اسمها برودكت خليها برودكت اهو. بنقص كلمة ديما بنقص حرف، ديما بنقص غلطات. لهنا كالعادة هاشتاج ينزلوا البرودكت تهزني البرودكت. ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو. نعرف اللي هي طويله شويه الفيديو نتاع CSS، اما الله غالب ما نجموش نتعلموا حاجات كيما نكا ونفسر حاجات كيما نكا في وقت صغير على الاخر. ان شاء الله تكون عجبتكم بالرسمي، ان شاء الله تكون فادتكم بالرسمي، ان شاء الله تعلمتوا برشا حاجات بربي. اهم حاجه عنا احنا اللي تحطونا دي كومنتير، تحطونا دي فيدباك باهين خايبين، حطونا دي فيدباك، شجعونا باش نزيدوا نعملوا دي فيديو اخرين، دي تيم اخرين. وباي باي.